نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكلأ عمان الحبيبة بعين رعايته وعنايته، وأن يدفع عنها كل سوء ومكروه، وأن يرد كيد أعدائها في نحورهم فينقلبوا خاسرين، كما ندعوه سبحانه أن يكتب لنا التوفيق والنجاح في كل خطواتنا على الدرب الطويل الموصل إلى آفاق المجد والعزة والتقدم. وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.